مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك. الملك اللامع علم الفقر تفوه وحمل الظل بطائلك. لما تمزج الطيوب بالدموع بترف يا تلميذا، انظر ما اللحظة وافرحنا، لأن المخلص قد قام من القبر نائما. إن حملت الطيب سحرا عميقا سرعنا إلى قبرك لائحة، إلا أن الملاك وقف بهن وقال لهن: زمن النوح قد كف وبطل، فلا تبكينا بل بشرنا الرسل بالقيامة. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقا. إن النسوة حاملات الطيب قد أقبلنا بالحنوط إلى قبرك أيها المخلص، فسمعنا ملكا متنقما نحوهن قائلا: لما تحسبنا الحي مع الموتى؟ فبما أنه إله قد قام من القبر نائما. المجد للآب والابن والروح القدوس. نسجد للآب والابن ولروح القدس ثلوثا قدوسا بجوهر واحد صارخين مع السرافين: قدوس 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 أنت يا آدم من الخطيئة، ومنحت حواء الفرح عوض الحوت. لكن الإله والإنسان المتجسد منك أرشدهما إلى الحياة التي قد تهورا منها. هللويا.